هلي. هلي. تو نور البيت. 3 ايام صار لك ببغداد وعايفتني وحدي، شلون انطاج قلبك؟ ماما، دا اتونس، دا اكل، دا اشرب، دا اطلع، يعني كل شيء متوفر لي والله. كان شو اسوي يعني؟ ها، ليش هيك جاي تحكين؟ كان شو اللي شو عليك انت؟ انا اريد احكي بغدادي. ايه، چا شنو چا لعد؟ هسه خلي اقول چا ولعد، واقف ببلعومه انت. هسه راح اروح بعد ارجع. اعيد هناك الكلام على مود اتقوى. راح اخلي خالتك كلش تدربني الحكي البغدادي، كلش احب هاي اللغه. والله. يا لا، واصله مرحله. لعد شد. والله والله والله. والله. ان شاء الله ياخذ خالو. ليه؟ ولك ليش انت؟ ليش دوم؟ ليش تنقهر انت تنقهر؟ ليش أنقهر؟ لين ما تحكي بغدادي. ايه، ما اعرف، راد لها دراسه. والله الا احكي والله ان بعد شاء الله ياخذ خالو، حبيبه خالو، ان شاء الله الله ياخذه. لا تحكي هيك، لا تحكي، تغار انت تغار.